السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاجرت إلى إسرائيل وأصيبت بالجنون، وحقيقة زواجها من الفنان علي الكسار، ولماذا قتلت زوجها وابنتها. حقائق صادمة تعرفها لأول مرة عن الفنانة بهيجة المهدي، واحدة من نجمات زمن الفن الجميل. كانت تتمتع بقدر من الجمال وقت عصرها، وملامح الفتاة المصرية من الدرجة الأولى، مما ساعدها على دخول عالم التمثيل. استغل الفنان علي الكسار موهبتها الفنية، وقدما معا أجمل ثنائي ناجح في السينما المصرية. تركت الشهرة والنجومية وهاجرت إلى إسرائيل، وأصيبت بالجنون، وقامت بقتل جميع أفراد عائلتها، والدتها وزوجها وابنتها. اسمها الحقيقي هنريت كوهين، وتم اختيار اسمها الفني بعد ذلك لتصبح بهيجة المهدي. ولدت في محافظة الإسكندرية في يوم 8 أغسطس عام 1911 لأسرة يهودية حريدية، وهم طائفة يهودية الأكثر التزاماً بالديانة اليهودية والأكثر تشدداً على النساء. والدها كان من أغنى اليهود في مصر. قررت عائلة بهيجة المهدي الانتقال من الأحياء العشوائية بالإسكندرية للإقامة في القاهرة عام 1927، واستقرت العائلة في حي اليهود، وكان والدها في ذلك الوقت زعيم اليهود، حيث بدأ العمل في تجارة الذهب، وأصبحت عائلتها واحدة من أهم العائلات اليهودية في مصر. أحبت بهيجة الفن منذ طفولتها، وبمجرد إعلان إنشاء فرقة مسرحية جديدة بقيادة رائدة المسرح الفنانة الكبيرة فاطمة رشدي، تقدمت لتكون إحدى أعضاء الفرقة، خصوصاً أنها كانت تتمتع بالعديد من مقومات الفن من ثقافة وجمال وموهبة. وأثناء عملها في المسرح وقع في غرامها رجل يهودي مصري مليونير يدعى إيلي درهي، وكان يجبرها ب50 عاماً، ونشأت قصة حب بينهما قوية انتهت في النهاية بزواجهما. وبعد زواج قصير دام لمدة 3 سنوات توفي زوجها لتصبح مليونيرة الوسط الفني في زمن الفن الجميل. اكتشفها المخرج توجو مزراحي بعد تألقها على خشبة مسرح فاطمة رشدي، فقدمها للسينما في أولى تجاربها السينمائية من خلال فيلم شالوم الترجمان، بطولة حسين المليجي وعبد النبي محمد وحسن راشد وسيد مصطفى وزكي إبراهيم ونعمات المليجي وعبد محرم. استغل الفنان الراحل علي الكسار موهبة بهيجة، وشكل معها دويتو فني ناجح، وأصبحت أحد عناصر أفلام الكسار الأساسية، حيث قدمت معه أهم 7 أفلام في حياته الفنية، وهم فيلم غفير الدرك، وشارك في بطولته زوزو لبيب وزكية إبراهيم ولطيفة نظمي، وفيلم سلفني 3 جنيه مع رياض الأصبجي وأحمد الحداد وزوزو نبيل، وفيلم ألف ليلة وليلة مع عائلة راتب وحامد مرسي، وفيلم عثمان وعلي والساعة 7 والتلغراف. وكونت بهيجة وعلي الكسار ثنائيا ناجحا حتى شاع وقتها أنهما تزوجا، ولكن الحقيقة هي أن الفنان علي الكسار لم يتزوج من بهيجة المهدي. قدمت عدد قليل من الأفلام، ومنهم فيلم الأبيض والأسود مع المخرج فؤاد الجزائرلي، وبطولة فوزي منيب ومحمد إدريس ورياض الأصبجي، وفيلم ليلة في العمر مع إحسان الجزائرلي وزوزو لبيب، وفيلم الرياضي بطولة شالوم، وفيلم يوم المنى بطولة سلوى علام ومحمد الديب، وفيلم أنا طبعي كده مع فؤاد شفيق وزوزو شكيب وستيفان روستي. ابتعدت بهيجة عن المجال الفني بعد تقديمها آخر أفلامها أصحاب العقول مع بشارة وكيم وسليمان نجيب، كما تركت مصر بعد حرب 1948 وهاجرت دون أن تترك وراءها أي معلومات عن المكان الذي هاجرت إليه. ولكن بعض المعلومات التي تم تداولها أنها تركت مصر بسبب ديانتها اليهودية واستقرت في الولايات المتحدة الأمريكية. وذكرت بعض التقارير الصحفية أنها ساعدت على تهجير اليهود من مصر إلى إسرائيل، ثم سافرت إلى أمريكا لتكون أحد أهم سيدات الأعمال في الدولة الصهيونية، واستقرت لفترة طويلة، وتزوجت من رجل يهودي وأنجبت منه، ثم هاجرت إلى إسرائيل. وفي أوساط السبعينات فقدت عقلها وأصيبت بالجنون، وذات ليلة قامت بقتل ابنتها وزوجها ووالدتها بسلاح ناري، وتم نقلها إلى مستشفى الأمراض العقلية وحجزها في عنبر ألف حتى رحلت داخل غرفته نهاية السبعينات.